قصيدة بعنوان يا زورقي جنب على البحر الأبيض للشاعر عبد المجيد الطالعي بصوت فضيلة الجزائرية. يقول عبد المجيد: القلب بالحب ينبض، تزداد دقاته بسرعة قوية، في ساحل العشاق يمشي ويركض، غادر جميع القارة الآسيوية، ما هو من للمواثيق ينقض، ينطق كلام الحق من صدق نية. يا زورقي جنب على البحر الأبيض، شفت القمر في شط الأسكندرية، يمشي ويتدلع ويغنج ويعرض بخصره الناحل كالمزهرية. لشهر جفن العين ما طاق يغمض، من حين شاهدنا دشات الدرية. يا كم طلبت النوم والنوم يرفض، ساري سرى ليل طويل السرية، والقلب يتعذب ويتعب ويمرض، مجروحا لا زالت جروحه طرية. المصرية يمكن معي عندها حظ، لأن ذكية فاطنة عبقرية، تشتي لها فارس محنك مروض، مهره أصيله من شعاب البرية، كلامها مثل العسل حين تلفظ، متعلمة فيها ثقافة ثرية، تشتي وساطه فوق 20 مفوض، تلحق وراءها قافلة عسكرية. يا ليت مهرك يا الغزال مخفض، نفسي تجي لك ساعية مهترية، والقلب والقلب يفرح من الهم ينهض، من بعد ما كانت ظروفه زرية. دخلت سوق الحب والسوق مكتظ، والقلب ما يختار غيرك صبية.